كده هي بتعمل عملية طرد للمية، وهنشوف هتعمل ايه. طبعا هي بعد ما صرفت المية محتاجة ان هي تعمل عملية العصير، ان هي تعصر او تجفف عشان تشطف. لو انتم ملاحظين هنا شايفين العداد اهو، وانا ده كله عشان انا فاتح الباب. طب انا هقفل الباب اهو ونشوف هتعمل ايه. اشتغلت اهي. اهي شغاله. لو انتم شايفين كده من البلاستيك بتاع الغساله ان هي بتلف اهي. زي ما انتم شايفين هنا البرنامج او العداد الصغير دوت الديجيتال بيقول ان احنا قدامنا حوالي 25 دقيقة. 25 دقيقة لنهاية موضوع الايه الغسيل. طب نوقف عشان الفيديو ما يطولش وما يكونش طويل. كده بعد ما خلصت هتبتدي تاخد ميه للشطف. انا هفتح بس هي هتقف ها. هي المفترض ان هي هتسحب ميه للشطف، ولكن انا وقفت عشان اوريكم. طب هقفل وهتشوفوا هتشتغل. لحظه. بعد كده اول ما قفلت ابتدت تشتغل. بتسحب ميه عشان تشطف. نسيبها تشطف ونرجع لكم تاني عشان وقت الفيديو ما يطولش. كده بعد ما شطفت الشطفة الأولى هتبتدي تشطف الشطفة التانية. هتملى مية، بس لازم برضو أكون قافل الباب. فنقفل الباب ونسيبها شغالة ونشوف هتعمل ايه. تمام. هتزود ميتها وتشطف الشطفة التانية. نخليها تشتغل ونرجع لكم تاني. اهي كده اهي بتملى ميتها عشان تجفف التجفيفة التانية. التجفيفة اللي فاتت كانت التجفيفة الأولانية. تمام. نقفل. هتبتدي تشتغل. طبعا الوقت اللي باقي 17 دقيقة من ساعة ما شغل. خليكم معايا. طبعا بعد ما انتهت من الشطفة الأولى بتبتدي تسحب ميتها. لو انتم ملاحظين كانت هنا على 2 وقلبت على 1 اللي هي الشطفة التانية. نفتح كده تاخد ميتها اهي عشان تشطف الشطفة التانية. طبعا الفيديو ده طويل شوية، ولكن انا عشان ما اقطعش منه حاجة للناس اللي هي محتاجة موضوع الدورة بتاعة الغسالة، غسيل وشطف وعصر. احنا عملنا الموضوع عملي امام حضراتكم عشان يكون ظاهر كل شيء، ما قطعناش شيء من الفيديو. وان شاء الله بالنسبة للفيديو اللي خاص بالعصر بس
هنعمل فيديو واحد مستقل عشان ما يبقاش كم الفيديو وقته كبير. نسيبها تملى ميتها ونرجع بعد ما تخلص. كده بعد ما ملت ميتها عشان تعمل الشطفة الأخيرة اللي هي الشطفة التانية اللي احنا محددينها، تمام؟ هتبتدي تشطف الشطفة التانية كده زي ما حضراتكم شايفين، هي بتشطف الشطفة التانية اللي احنا محددينها، وبعد كده تطرق المية وتعصر اهي. ونسيبها شغالة ونرجع تاني. كده باقي حوالي 9 دقايق. كده ابتدت تطرد المية اهي، ابتدت تطردها، تمام. وهتبتدي عملية العصر. يا رب كده يكون الشرح واضح وما نكونش قصرنا معاكم في اي حاجة، واتمنى ان انتوا تدعمونا على القناة، تعملوا شير للفيديو، سبسكرايب لو ما كنتش مشترك على القناة، ولايك للفيديو لو حسيت ان انت استفدت او حد هيستفاد من الفيديو. نسيبها كده تكمل صرف المية ونشوف وهي بتعصر او تجفف. كده باقي معانا 8 دقايق الدورة بتاعتنا. كده امام حضراتكم باقي 5 دقايق، وادي عملية التجفيف. لو انتوا شايفين اهي الدورات، نقرب. عملية التجفيف شغالة. احنا عاملين دوران سريع لمدة 5 دقايق اهي، لمدة 5 دقايق، وباقي معانا 5 دقايق لإنهاء دورة الغسيل. هتلاحظ وهي شغالة إن السرعة بتزيد مع الوقت. يعني العملية بتزيد تدريجيا في التجفيف. بص لاحظ. طبعا أنا لو فتحت باب الغسالة، لو فتحت الباب التجفيف هيقف اهو. اتمنى يكون واضح. السرعه ابتدت تزيد اهي، وباقي معايا من الزمن 4 دقايق. هنوقف الفيديو ونرجع لكم تاني عشان ما يطولش فترة الفيديو. كده انا في اخر تقريبا حوالي 30 ثانية، في اخر 30 ثانية من نهاية دورة الغسيل اللي احنا حددناها على الغسالة بتاعتنا توشيبا فوق اوتوماتيك. وكنت اتمنى يعني ان الفيديو ما يكونش طويل، ولكن يعني سامحوني عشان يعني الشرح، طريقة الشرح تكون واضحة، فانا ما حاولتش ان انا اختصر عشان الناس توصل لها المعلومة كاملة. ان في ناس لمتني كتير على موضوع ان انا يعني قطعت من الفيديو، فسامحوني. كده هي بفضل الله خلصت زي ما انتوا سامعين. كده خلاص احنا خلصنا عملية التجفيف. نفتح ادي كده الغسيل بتاعنا، تقدروا تقولوا شبه ناشف. الغسيل شبه ناشف. كده دورة الغسيل بتاعتنا خلصت بفضل الله ان شاء الله، يعني من غير مقاطعة. الفيديو الجاي هيكون
عن طريقة ان احنا نجفف غسيل مبلول مغسول بره الغسالة، تجفيف فقط لا غير. اتمنى يا رب يكون الفيديو واضح، واتمنى ان انا ما اكونش قصرت في شيء، ويا ريت تدعمونا في القناة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا.